باكستان بالبركة، اللهم أحل عليهم البركة، اللهم يسر لهم، اللهم اغنِ فقيرهم، اللهم اشف مريضهم، اللهم اصلح لهم أحوالهم، اللهم اصلح لهم أحوالهم، اللهم يا ميسر يسر لهم أمورهم، اللهم يسر أمور أخواننا في باكستان واصلح لهم شأنهم، وارفعهم في بينهم بين الأمم، ارفع سيرتهم بين الأمم، اللهم أعز جيش باكستان واجعله درعا ووقاية للمسلمين، اللهم احفظهم واشف مرضاهم وعاف مبتلاهم ورد غائبهم وزوج أيامهم يا رب العالمين. نسأل الله لهم الهداية والابتعاد عن البدع ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.